طلعت لك الكريستالات. هيا لا مش هيا. ارجع للمنطقة الآمنة. استنى شوي حق صوت اترو. ايه نزل باكج صوت اترو. وين يلا حبيبي يلا شباب حبيبي. يلا بشينا يلا حبايب لحد. انت شايفني لا مستحيل. وينه بدي اشوف وينه. اعطيني باندج. ولك وينه خلينا نفتحه. يا معود صوتي بداخل لعبة ببجي موبايل الغوالي يلا مع شباب هلا كنا خير. يا هلا مرحبا حابسين والله. الشباب معاي دشملوا له. انا ما اتذكر ايش سجلت صوتي والله العظيم، والشباب ما سام. مش متذكر كيف سجلت صوتك؟ كنت مخدر يعني ولا مبلج ولا ايش وضعك اترو؟ ارحمنا يا شيخ، انت كل يوم تتفوق على نفسك بهيك مواضيع. يعني ايش اللي مش متذكر كيف سجلت صوتي؟ يعني اوكي نزلت باكج السياره وحاطين لك معرض قد الاردن جنب عماير السكول، وقلت والله ما بعرف شو السياره راح تنزل، قلنا لك على عيني وراسي، يعني ما انتبهت. بس والله مش عارف شو صوتك. لا والله كثير معلش يعني قال والله ما بعرف كيف صوتي. لا معلش سيارة شباب. بدك تحمس المتابعين فهمنا ماشي. والله شباب ما بعرف. راحت علي. اسمع شباب يعني اسمعوا شباب، انا بفهم جو اليوتيوبر، بده يحمسكم تمام، بس مش هيك يا زلمه، مش هيك. والله يا شباب ما بعرف صوتي، نزلت حزمه كيف انت سجلته مالك خرب شوف القلب. لما يجيب الحزمه دي شوف. طبعا شباب بمزح والله بضحك حبيبنا. يلا ماشي حبيبي. ارحمنا اترو حباب انت. يلا والحزمه ما ادري وين جاي، اتوقع جاي هنا شباب. وين خلي انت هذه فاجأتني اترو والله. هذا هي صدق ارجع للمنطقة الآمنة. الصوتيه. اترو هذا منو؟ اني هذا. آه. ارجع للمنطقه الامنه. هش لا تتحرك. ايش؟ هذا اطري شباب هذا والله. مو هذا على لهجتي العراقيه زد. اوقف على صفحة. إيه؟ سد الجسر. اوقف ايه شو اللي اوقف على صفحه؟ قصدك سيطرة هاي. دقيقة والله احنا نفهمكم عندنا بالاردن ايش يعني اوقف على صفحة. ثواني اوكي، عندنا اوقف على صفحة شباب، هاي صفحة بالنسبة لنا. عندكم بالعراق بعرف صفحة يعني على جهة، اوقف على جهة. يلا ليتس جو. والله حلو. ايه شوف عندك مثلك، عندك ثلاث انواع. ارجع للمنطقة الآمنة. ايه شوف ما طلع راح اطلع. يا اخي من الاستعداد. بس ما نازل عندنا احنا بعده. شوف مار خاف نازل عندك. وين؟ ما ادري شوف هو ما بالرديم بالرديم؟ بالرديم اول وحده. هون؟ لا مو بردي ما اعرف مني. لا بالرديم هو اللي كيف سجل اطلعها بالرديم. شباب؟ خلينا نحط صوت اسرع اليوم. والله الوضعية الوسيلة. بدي اشوفها شوف ارجع على مالت البث على مالت الفيديو شوفه وين دخل. انا حسابي امريكي. انا هاي بدور مش لاقيها. كيف الحسابات شباب؟ العربيه منو؟ يلا خلينا نكمل المقطع. آمنة. وما اتذكر شو مسجلت، بس اكو كثير شغلات فيها لازم تجيبها على مود نقدر نسمع الاصوات كلهن. ايوه هذول الشباب وين هذول الابيض ولا هذولا؟ هذول والله جدد شوف جدد. وين هذا الشباب؟ يلا بسم الله نشوف الصوت اترو. يلا يلا هو تقدر تشتريه بداخل هذا. دخيل هيا الله. شوف هذا هو. ها هيا انا من هنا هذا سداد اوكي. اوه واحدة ب 30. 100 وي 100 إيه. حلو. 100 3000 باراشوت اترو في العراق اخذتها. باراشوت العراق اخذته كله. شوف باراشوت عراقي. شغل نجي هنا سيرفر صندوق. العراق ارجع والله للمنطقة الآمنة. الصندوق شلون واو. والله اترو الصوت واضح حلو. واضح مو؟ يس ارجع للمنطقة الآمنة. ايه ارجع للمنطقة الآمنة. حكي السحبات ينادون المثل. لازم يعملوا لي صوت شباب لي باللعبه والله. اول ما تنوك اكفر كفره هسه. اترو العز. ولا اتو؟ ها هو بس اتو ولا اتو؟ الساعة اصوات. هذا تجيب المثل كثير. يلا يا شيخ بقى ها سمعنا خراب اللعبه. صوت واحد. يلا بس لازم هذا مايك اصوات. حزمه الله. النسخه الاساسيه هاي. شوف ايه ها اساسيه اذا جبتك كلهم ادخل السياره. اركب السيارة. يلا اركب السيارة. ابقى ورايا. ابو محمود ابقى ورايا. شباب بدي الباكج، حبيبي والله. بدي الباكج لا ابعر الكره الارضيه. ايش فيه؟ بدي الباكج هسه، بدي العب بصوت اترو مش قادر والله. بس قال لي بس شوف هو ما يطلع عمار.
بلاش اقول لك وين طلعوا، اصبر ما يا اخي ما بقى هي فرجيتك. منازل- يا منازل- ترى منازل. ترى تكريتي شباب، اما عنيد او اما حمار، مع احترامك لي طبعا. واحده من الثنتين. 8 مرات قلت لي من وين، قلنا لك من الاسترداد. ترى الانترنت فصل عندي، ما سمعتك حكيت، اسف على كيفك وياي يا مان. راح اطلع. ادخل على اعدادات اللعبه، ايوه اوكي سيتنج، ايوه اوكي. في شيء اسمه تشينج ريجن. اوكي. تشينج ريجن يا حبيبي من وين تشينج ايش يا قلبي؟ تشينج ريجن اللي ايوه تشينج ريجن. أيوة. ما فيش عندي جوردن. احط جوردن يعني ميدل ايست. اتوقع ايه هيك. لا من حط العراق ابو محمود، جوردن مو حط يا العراق. اخي ما بقدر احط العراق، هو ماخذ سيلكت يور كونتري ريجن يو ويل بي ايبل تو ميك انذر تشينج، ما بتقدر تغير الا بعد 180 يوم. طب انا عندي فكره. افتر سويتش يور كونتري ريجن يور بلو وايت كريستال 12 will be unavailable until you switch back. طب خلينا مين غير ما طلع لي تشينج ريجن. زين ثاني انا الريجن مالتي عراق بغداد ما طلعت لي. يخيرن على اترو اساله. يلا من يو اس اي لا للاردن نجرب حظنا. بسم الله غيرنا الريجن يا ولد. يلا ها لعيونك اترو. اترو الغالي اللي بدنا نروح عند الشعبيه هوايه نريد منين غيرت والناس الريجن بالجيم حبيبي. ويا ما طلع لك بالباكج لا تحطها فيها. ولا جنان معتز هلا. ولا لا اصبر بدي اشوف. دخلت على السيتنج وبعدين افتح شير طيب خلنا افرجيك. ما بدي ينفتح. اصبر يا ابو شير، اصبر يا ابو طير. بسم الله الرحمن الرحيم. حولت الريجن للاردن من امريكا. اوكي اللامبرجيني موجوده. بسم الله الرحمن الرحيم. لازم نطفي الحساب وترجع الشغله. ما هو فصل لحاله. ريديم مبروك طلعت. وينها؟ طلعت لك الكريستالات. هيا لا مش هي. ارجع للمنطقة الآمنة. تعالنا شيخ افتح شرع اللعبه يا شيخ. اترو الغالي اللي بدنا نروح عند الشعبيه هوايه نريد الناس بالجيم أخير ويا ربك أبو اللعب محمود. الاصلي اللي مو تقليد ولا جد. يلا ليتس جو شباب يلا. بس يا هي يلا يا معود يلا شو دوس. ايش هذول لا العمل؟ تتحرك. لا يا اسمع نلعب جيم كامل معكم بصوت اترو اليوم، ما راح افتح ثمي. اوقف على صفحة، سد الجسر، لا ارجع للمنطقة الآمنة. هش لا تتحرك. ايش حبيبي بتكش ذبان ولا ايه يا عم الحاج؟ اترو ارجع للمنطقة الآمنة. كيف بدي اشتري كامل؟ ها؟ لازم تفتح علي، ظل تفتح علي لحد ما يطلع لك. شو طلع لي هسه؟ صوت راندوم وين؟ لا والله الباكج فيه هذول الشغلات احنا بدنا نحاول نحصلهم كلهم. يلا لم فلوس اثر طالعه. اوكي راندوم 1 برضه بيسك اديشن. لا بدنا الميثك احنا. اوكي افتح لي كمان 4. لا والله هاي شكلها احلى بالسالفه. كيف بدنا نشتري عمل؟ 10 افتح 10 خرب اللعبه الواحده ب30. اخ بدات. لا هوايه ماهر. لا ما توقف اصبر شوي هو هوايه هسه تشوف مو هوايه هسه. فداترو ارجع للمنطقة الآمنة. يا زلمه فديته محلى جاكيته. ها اوكي ما طلع لي شيء حبيت. حظاترو روح. اترو يعني اذا بحكي اسمك وما بطلع الباكج مصيبه والله. يعني باكجك لعيون اترو. عياتنا لك اكبر منا يا قلبي. هذا شكله راح تروح 20,000 شتة يا وليد. ها هذا كيفك ابو محمود هذا كيفك. طب ثواني نشوف معقول انا مثلا اقوى معقول لعيون ماهر. لا برضه بيس كيديشن. طب لعيون ابو السكرس
يلا حبيبي. عيونك كريستال. اخي اطلع يا شيخ اطلع. طلعت روحنا والله. اشتري يلا اشتري حبيبي، كريستال ارجع اشتري اشتري. كريستال. حلو 3000 شد طارن بالهواء. ترى تضحك علينا انت. ها احلب احلب. ارجع للمنطقة الآمنة. نرجع للوبي يلا. بدنا نطالب بصوت مليون روزز. والله صوت مليون روزز علامه في ببجي موبايل. لما تجلد واحد يطلع لك شو؟ بيساو تاو تاو. ارجع للوبي يلا. ايه ترجع للوبي يلا. ويلي حلو انهانس يصير. ظل بدنا بس الحمراء. الميثك بدنا الميثق. شوفوا الميثق يا شباب مش في الباكج هذا. شوفوا ولا في الباكج اللي وراه. تمام شباب. نفتح 30 نفتح 30 30. الميثق يا شباب باذن الله بهذا الباكج. هون هي يلا حبيبي. حظي ايش رايح حنا لب- بحبي. شباب 6000 شده راح ترى مضرطه زين شنو هو. مار المثك شنو يختلف عن ذني؟ فيه اصوات فيها. أصوات. اوقف على كل صفحه الأصوات. بقدر العب انا من غير ما يقول لي اوقف على صفحه. دقيقه. ارجع للمنطقة الآمنة. لا. اوكي هي 20. يلا اترو خرب اللعبه يا شيخ. هي 30 ان شاء الله هي. اشتري اخرى مرة. اشتري حجي راح أتروح. يحبك. اترو شباب والله انا طالب بالاترو اشحن لي. اترو ثواني قضيتها تشحن للبشر وخلق الله وانا قاعد بعمل لك اعلان وبساعدك. هي الاي دي اترو حبيبي. اترو الله يرضى عليك. 8000 شد. شو 8000؟ 12000 شده. اقل من هيك ما بقبل. هي الاي دي شباب منشنوا اترو الله يرضى عليكم. اترو تخيل يوصلين هسه 18000 شده. اقل من هيك والله صعب يعني. فات والله شاحن افتح الام 7 اللي بيقولوا لي اترو. اذا خلصت الشدات نحملكم المسؤوليه كامله. رديم. ارجع للمنطقة الآمنة. ايش؟ مين هذا؟ فوق هذا الممثل المصري. ارجع للمنطقة الآمنة. عمرو مدري منو. سمير كرارة. امير تبع كتح كسح كسل. ارجع مين للمنطقة هذا؟ الآمنة. شباب اكسب صل على النبي. هي الباكج. اشتري كمان مرة. لا يا اخوان لا شباب شو السالفه؟ اترو ايش بك يا اترو؟ بسم الله الرحمن الرحيم. ايش بيك لا اترو؟ تفضل تفضل. لك. قاعد بفتح 30 واحد بيقول لي افتح واحده. ابو حمود اشتريت 1000 وحده. هي كمان 3000 شده. ارجع للمنطقة الآمنة. لا يا شيخ لا يا ولد. هي شدات. موت على 18000 شده والله. كنت 36. مار طلع شوف هو شلون فتحها. يا اخي قولوا 30000 شده صرف. ارجع للمنطقة الآمنة. خرب اللعبه. نعم اترو صاروا ولا عليك امر. صاروا 26000 شده. الله يرضى عليك حبيبي. تحياتك عليك يا معلم. اترو رن له يا ارجع اخي. للمنطقة الآمنة. نفتح الام 7 كنا. اخيرا. لا يبي لا دخيل مستحيل. الله. تعالوا خلينا نشوف شباب. تعال من وين احط البتاع؟ على هاي الفلتر طبعا. لا على شو اسمه على جو الصوت. حلو. كل واحد يحكي مكان. الله يسعدكم. كل واحد يحكي مكان جوا الستيرنج محمود هون يعني. الصوت فيه انا تصويرات عليك عيني. على هاي على فويس. الديفولت فويس. اترو طلع ب 3000 شده. هو غير الباكج تبعه يا شيخ الثاني. مر على الديفولت فويس فوق. أي كان نزل طلع. تحت اترو. على الميثك لا الميثك. الميثك. اختار الميثك. راح ادخل جوه. والله راح بالي بعيد اني. ما راح يدخل جوا يا حبي. راح ادخل جوا. لا يا الله لا. يلا ما دقيقه راح ادخل جوه. عافيه. يا تيم. صدري اخ يا الله.
راح اطلع برا. هذا اسمع هذا كان فرق وقف. راح ادخل جوه. يلا حبيبي. اخ راح احميك. يلا احميني حجي جوعان. اسمع اخليك تفهمها بطريقه عاطله غصبا عنك. اسمع راح احميك. راح ادخل جوه. اترى شباب عندي سفر روسيا على حساب اخوي مار. ليه؟ اسمع راح مار احميك. قال لي راح احميك قبل عفوا واشرد. ليه؟ دقيقه خلي وروح. شو خلي وروح؟ ايش؟ راح احميك. خلي وروح. شو خلي وروح؟ خلينا نروح. خلينا نروح. خلينا ودخل الروح. راح خلي أحميك. الروح. خلي وروح. شو اللي خلي وروح؟ نروح. اترو مالك. لا، ليتس حد جو. يقلج، خلنا حد نروح. يقلج. خلنا نروح. اللهجة هيا بنا نذهب. لا مو صحيح هاي. لا شو خلي نروح؟ غلط. خلي وروح. خلي وروح. يا مار لا خلينا نروح بس حرف لا خلي وروح. خلي وروح. ها راح احميك. خلي وروح. خلي وروح حرف الان يا حرف الان موجود. يا لا، عمري. قصدي خلي وروح. هو المفروض عجيب خلنا مستحيل. نروح. هو كاتب خلي وروح. خلي وروح. اسمع خلي وروح. خلي وروح. خلي وروح. خلي وروح. راح احميك من خلف. قوية هذه. دقيقة لا لحظة لحظة. راح احميك من خلف. راح ادخل جوه. راح احميك من خلف. ترى واقفه يا عمي. والله عمي شو اللي واقفة يعني. والله جاري محاولة تصفية النية لأبعد الحدود. ابى هو راح تحطها احميك من هيك. خلف. راح ادخل جوه. اسمع بشرفك. اسمع يا اخوان تلعب تيم كود بنات هسه. دقيقة راح احميك من خلف. راح ادخل جوه. بس يلا اوكي. اكو كمين لا تروح. يلا يلا. حبيبي. عادي. اتجمعوا. ساعدني. يلا حبيبي. اتفرقوا. شباب لازم من يتفق معي انه لازم يكون في كلمة ابو جاسم. والله لازم. موجود لا موجود. مستحيل. أسلك واحدة لا ثانية مستحيل. غريبة. لا مستحيل موجودة. اهدى لا، خلي مستحيل. نروح بلهجتنا بيبي. بس هو لا. اتفرقوا. ساعدني. اتفرقوا. اتجمعوا. اتفرقوا. خلي هاي ساعدني. اتجمعوا. نحن كثير بنساعدك. اتفرقوا. اتجمعوا. اتفرقوا. اتجمعوا. شقيتنا فوتوا اتفرقوا. اسمع دعم لك يا اغنية. اسمع هاي فوتوا للغرفة ماهر وساعدني. دعم لك اغنية يا اخي. روح. اتجمعوا. اتفرقوا. اتجمعوا. اتفرقوا. ماهر اتجمعوا. شغل مال اتفرقوا. جيت ان ذا اتجمعوا. روم اتجمعوا. اتفرقوا. اتجمعوا. اتفرقوا. اتجمعوا. اتفرقوا. اتجمعوا. فوتوا للغرفة. ماهر ترى صقرع طلع. فوتوا للغرفة. خلي نبوش. بوش خلي نبوش. بوش. يلا عم بوشك. خلي نبوش وقول له بوش شباب. بوش معاي. خلي نبوش. احميني. كفر لي. كبر لي. اريد سلاح. يلا. العدو قريب مني. لا والله. لا تطلق. انبطحوا. بطحوا. لا تندفع. يلا. ابقى منبطح. ايوه لا والله. لا تندفع. خلينا نبوش. ابقى منبطح. خليك نص رقبة. شنو هاي؟ هذا معود على هاك حبي. هاي نسرع بعرفتها. لا نص ركبه يعني ركبه الرجل. نص ركبه كراوتش يا شباب. الله لا. خليك نص رقبة. نص رقبه ولا ركبه؟ انا والله فكرت نص رقبه والله. يلا. لا الله. هاي لما الموظف يجي واسطه يا ولد. خليك نص رقبة. ركبه ولا ركبه ولا ايش ايش هي صح؟ هي المفروض خليك نص ركبه. نص ركبه. بالكاف. الركبه يعني الرقبه. ما اعرف والله. ابقى منبطح. خليك نص رقبة. يلا قدامنا العدو. حبيبي الله يخليك. اكو فرق نص ركبه ونص رقبه وربي عندي سلاح. حبيبي الله يخليك.
احصروا من اليسار. عندي سلاح. احصروا من اليسار. اخ بدي اسمع صوت اترو وبيطلع صوت مين؟ ابو محمود. ابو محمود. عيدها من الاول واحده واحده بصوتك. انت لو بدك تطلبوا منك تعمل صوت شو بده يطلع صوتك فيهن؟ بس هاي احصروا مش من حصر اليمين. حلوه هاي حصر. اسروا ايوه. احصروا من اليسار. راح ادخل جوه. احصروا من اليسار. احصروا من اليمين. راح ادخل جوه. احصروا من اليسار. راح ادخل جوه. الموفمنت ابو محمود فوق بالنص. لسه في موفمنت شباب. هلا الموفمنت شفنا الاولى. خليك منبطح راح ادخل جوا. اوه دقيقه لحظه والله بحكي صح دقيقه. خليك نص رقبه. راح ادخل جوه. خليك منبطح. وين خليك هاي ستيلو ستيلو. ابقى منبطح. راح ادخل جوه. لحظه اسمع. هاي اللي في ناس مش خبره ما هم. شوف اسمع. انبطحوا. احصروا من اليسار. احصروا من اليمين. احصروا من اليسار. راح ادخل جوه. كرم يومك. اخ يا الله. صدري احصر من اليمين واحصر من اليسار وراح في الجو. يا ربي. لا لا يا الله كثير والله. اوكي يلا موفمنت. شوف الموفمنت 13,000 لايك يسعدينكم. مشرفين. قلبي بعث لي بالله جد اسحب 10 من اللي حطوا لايكات ومشاركات وبعث لي اياهم. يلا ارجع للمنطقه الامنه. اوكي هاي الموفمنت. ارجع. طبعا شباب والله هسه بيطلع واحد راسه مثلث. يا مضغوط يا فاسد والله العظيم بنطقطق بنمزح نضحك يا شباب. ممنوع نضحك. بدك تخنقنا الدنيا واخره. اصبر شوي يا زلمه خلنا نضحك يا زلمه. مالك والله لو نزل صوتي وواحد طقطق عليه والله لا كيف على الفيديو. والله نمزح يا شباب. والله دعابه يبوس لا اترو. يلا اوكي ارجع. روح للعلامه. ارجع. روح للعلامه. روح للمنطقه الامنه بساعه. بساعة. ساعة. بساعة بقول. روح للعلامة. ايوه جيب لنا سيارة. تعالوا يمي. انسحب. روح للدروب. تقدموا شباب اروح اجيب سيارة. You guys go ahead. I look for vehicle. اوكي روح قبل الدائرة. عفيه. اركب السيارة. قدامنا خطر. اوقف على صفحة. سد الجسر. ابقى ورايا. لك ما اقدر اصفني. اوقف على صفحة. سد الجسر. ابقى ورايا. راح ادخل جوه. ابقى ورايا. اني راح اسوق. ابقى ورايا. وليش زعلان؟ شكله اول مرة بقولوا له خذ سوق اترو فبتضايق. طلع اني راح اسوق. يلا مشيها هالمرة معلش. تحياتي لك. عوف لي الدروب. روح عند الشجرة. طيب ايش معنى شجرة؟ لا يا اترو لا هاي غلط معلش. عوف لي الدروب. روح عند الشجرة. يا عمري لا روح الكفر. خذ كفر. عوف لي الدروب. روح عند الشجرة. طب بلكي انا بمنطقة ما فيها شجر تقول له خذ كفر. روح عند الشجرة. قلت كفر يا اترو. لا مالك. روح للطرف الزون. طيب ديسكس هات خلينا نشوف. اوقف. لا تتحرك. هاي صوتي راح ادخل جوه. لا يا اخوان النية خرا. ليش؟ انا لحالي ولا انتم كمان معي شباب؟ دقيقة اوكي. اوقف. لا تتحرك. راح ادخل جوه. تعرف ما ادري شو يقول لك هسه ماهر؟ كفر يا الله لا اله الا الله يا رب استغفر الله. اوكي كفو. ليه؟ اوقف. لا تتحرك. كفو. اني كلش اسف. حبيبي مو مشكلة. اني كلش اسف. مو مشكلة. اوقف. لا تطلق. نفس التيم. لا تطلق. لا ملاش علاقة لا تطلق. اوقف. لا تطلق. نفس التيم. لا تطلق. دير بالك.
دير بالك. اريد باندج. لا احتاج علاج يا اترو يا قلبي. اريد علاج يا اترو يا اخوان، ترى يعني لازم هم نبهوه غلط. اريد باندج. بلكي بدي مدكت انا. اريد طلق. هاي صح. عندي طلق. اوكي. اريد سكوب. هش لا تتحرك. ليه؟ الفائز فقط واحد. يلا شباب ادخلوا الزون وعالج نفسك. ادخلوا الزون وانبطح. راح احمي ظهرك. راح ادخل جوا. لا يا الله. استغفر الله. يوه. استغفر الله. افتحوا الصوت. خوش. لا مستحيل. لا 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 دقيقة، هاي حط لي اياه حط لي اياه. هاي بس دقيقة، هسه كويكات يا ولد ولا مستحيل. دقيقة. لا مستحيل. ليه؟ كيف بدي احطها؟ لا مستحيل. انقذوني. لا يا شيخ، كيف بدي احطها يا ولد؟ اعطيه تشينج. شو تشينج؟ من وين؟ هاي لا تشينج الصفرة مستحيل. شوفها. يابا وين؟ تشينج الصفرة يسرى اوكي. جوا. انقذوني. لا مستحيل. اي لا مستحيل. ايوه عافية. تسلم. وقعناهم. اوكي استنى. طب نشوف الحزمات الثانية شو فيها؟ خلي وروح. نفسهم فوتوا بس للغرفة. قليلات ما- كبرني. نفسهم بس لا اقل. تطلق. يعني الحزب الميثك لو طلعت لك خلص انت طلع لك كل الاصوات. بالضبط. اي خلص يعني هيك سمعناها كاملة. طب هلا انا بدي اللي هون اللي على اليمين الانميز هيد تصير بصوت اترو، شو اسوي؟ هي اعتقد ايه لا الطيارة تصير ليست انا بقول لك. لحظة خلي نبوش. عليها اشاره. لا عليها اشاره الانمي زهيد ماهر. طلع لا هذه انميز هيد. وين انميز هيد هون؟ انزل لجوا شوفها ماكو. هاي موجوده عليها اشاره جوا. اوكي هاي قدامنا العدو. ايوه يلا شارج. انطينا ديسكاس. لا مستحيل. خوش. لا مستحيل. ايوه حلو.